السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من امال كويزين. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نقدم بيتزا للدار، ولكن ما كاينش فرق بينها وبين بيتزا اللي كنتناولوها في المطاعم. بالنسبه لاباط بيتزا كناخذ هنا 300 غرام ديال دقيق فورس، 10 سنتيلتر، 100 مليلتر ديال الماء، و100 مليلتر ديال الحليب، معلقه غير مكتمله ديال سكر سنيده، معلقه كبيره ونص ديال خميره الخبز طاحت، الزعتر، زيت الزيتون، 2 معالق كبار. بالنسبه لاصوص طوماط كنحتاج طماطم مطيشه، كنحتاج معلقه صغيره ديال معجون الطماطم، فلفل حلو، ابزار وملح. وبالنسبه للحشوه ديال البيتزا غادي ندير فيها 250 غرام ديال الكروزيت والكالامار، فلفله مقطعه رقيقه على هذا الشكل او اي شكل تختاروه، المهم هو انها تكون رقيقه، زيتون اسود مقطع، فطر شامبينيون مقطع هكا، صوص هذا صلصه حاره، وزيت الزيتون والزعتر. نبداو بلا باتا بيتزا. كناخذ اناء كنوضع فيه 100 مليلتر ديال الحليب و100 مليلتر ديال الماء، كندير فيه العجينه د الخبز، كنحاول ندوبها مزيان. من بعد ما ذوبت الخميره في الحليب والماء ناخذ اناء اخر، كنبدا نوضع شويه من داك المزيج، شويه من الفارين فورس، بهذا الشكل هذا. نحرك كنضيف معلقه سنيده، كنضيف 2 معالق كبار زيت زيتون، كندير رشه ملح حسب الذوق، 4 معالق صغيره، وكندير معلقه 4 معالق ديال الزعتر، كنجمعوها. نديرها تدلك واحد 10 دقائق، عاد من بعد نغطيها ونخليها حتى يتضاعف الحجم ديالها. بامكانكم تكملوها غير باليد. خليتها شي 10 دقائق كتدلك، ودابا غادي ندير زيت زيتون، غطيتها ببلاستيك غذائي وغادي نحطها في شي بلاصه اللي تكون سخونه، يعني ماشي في الفرن شاعل، ولا غير بلاصه تكون سخونه في الكوزينه، ماشي شي بلاصه اللي تكون فيها البروده، ونخليها شي ساعه د المكانه او 2 سوايع حتى يتضاعف الحجم ديالها وعاد نخدم بها. بالنسبه لصلصه الطماطم الخاصه بالبيتزا، خديت مطيشه طحنتها مزيان،
كنضيف عليها معلقه صغيره ديال معجون الطماطم، 2 معالق صغار ديال زيت الزيتون، راس معلقه ديال الابزار، نصف ملعقه ديال الفلفل حلو، رشه ملح حسب الذوق. نحركو هكا كنضيفو شويه الزعتر، خليتها فوق نار متوسطه حتى تقالت كيف ما كتشوفوا. وهكا كيكون لاصوص طوماط ديال البيتزا واجد. العجينه هي هذه، خليتها تقريبا ساعه ونص وهي كتخمر. كنفرغوها من الهواء، كنخدمو بالفورس الدقيق الابيض. ونقسمها على جوج. ونغطيهم واحد 10 دقائق حتى يرتاحوا. خليتها 10 دقائق، منين كتنولي الى صبعي هكا كتطلع راها وجدات. ونبدا دابا كناخذ الدقيق ديال الفورس هكا، كنبدا ننزل فيها هكا، كنجيب الحلال كيعاونني. من بعد ما نزلت العجينه كناخذ صينيه بحال هكا، حطيت فوقها بابي بيستون، كناخذ العجينه بحال هكا، كنوضعو كندير هكا، كتحيدوا لي هاد، نعاون بسكين كناخذ فورشيط وكنبدا ندير فيها تشوفوا بحال هاد الشكل هذا، باش ما تنفخش لينا ملي نديروها في الفران. نديروها بالدقيق هكا ونديرو تشوكو.
درت فيها تشوكو بالفرشة كيف ما كتشوفوا، وهكا كتكون باطا بيتزا واجده. لاباط بيتزا خديتها دخلتها للفرن غير 5 دقائق، غير شدات راسها، ماشي كطيب غير كتشد راسها، مازال طريه. وقبيله باش كنت كنقول لكم في لي زانغريديون نسيت ما قلت لكمش لي بول موتزاريلا وفرماج حمر محكوك. الفرماج حمر محكوك اختياري، اما الموتزاريلا ف مكون اساسي. غادي نشدو هنا، غادي نديرو زيت الزيتون هنايا، بالشكل هذا. غادي ندير شويه ديال الفرماج احمر محكوك، عاد غادي ندير لاصوص طوماط بهذا الشكل هذا. دابا كنبدا نوضع دوك الكريفات هكا، كالامار. كنوضع الفلفل، كنديرو الفل فلفله هكا، زيتون اسود، كنزيد قطعة ديال الكالامار هي. قطعت دوك لي موتزاريلا هكا دي طرونش رقاق، غادي نوزعهم للفوق بهذا الشكل هذا. حتى كنغطي البيتزا كامله هكا. كنرش شي شويه د الفرماج احمر من الفوق. صراحه كتجي رائعه. رشيشه صغيره ديال الزعتر، هي شويه لان درنا الزعتر في الباط ودرناه في لاصوص طوماط، دونك باش ما نكثروش. كندخلوها للفرن. هذه هي بيتزا كما كتشوفوا.
وبنفس الطريقه غادي نخدم لي بيتزا الاخرين. حيت لاباط اللي صايبت عطاتني 3 لي بيتزا في هذا الحجم هذا، قطرها 26 سنتيمتر، بالمقادير اللي خديت قبيله عطاوني هاد 3 لي بيتزا. ما بقاليش الكرافات والكالامار اللي يكفيني لثلاثه لي بيتزا. خديت نفس الحشوه اللي عمرت بها البيتزا الاخرى، وعوض الكرافات درت الطون بنفس الطريقه وبنفس الكيفيه. وهذه هي البيتزا ديالنا منين وجدات، بيتزا خوي دماغ وبيتزا طون، كتجي رائعه. واخا فيها بزاف د الخطوات وكتاخد شويه د الوقت، ولكن احساس رائع انك تفرحي وتفرحي الناس اللي عزاز عليك بشي حاجه صايبتيها بيدك وتعبتي فيها. كنتمنى انكم تجربوها، ان شاء الله ما غاديش تندموا. وشكرا على المتابعه.